عليكم، اش اخباركم؟ حتى نتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير. مرحبا بكم في القناه عندي. مرحبا بالناس اللي انضموا للقناه عندي، تنقول لهم مرحبا والف مرحبا. مرحبا بكم في القناه وصفات ماهر. ترحب بكم في الفيديو ديال اليوم. جيت نشارك معكم واحد الوصفه لعلاج الزعال والكحه والام الحلق. هذه الوصفه مجربه وعندها نتائج رائعه في العلاج. الناس اللي تتشكوا من الكحه والام الحلق راها رائعه، غير تستعملوها وجربوها، راه عندها نتائج وعلاجات لانها مكونات طبيعيه. الوصفه ديالنا ديال اليوم تتكون من جوج المكونات. تتكون من اللفت والعسل الحر، ولا ما عندكمش العسل الحر عاد يمكن لكم تستعملوا العسل العادي. ويمكن لكم كذلك تستعملوها حتى مع السكر. الناس اللي ما عندهمش العسل يديروها مع السكر. هذه الوصفه زوينه بزاف، مجربه وغادي تعطيكم نتائج رائعه في العلاج، وغادي تعالجكم من الكحه والم الحلق. وحتى الناس اللي عندهم تيتشكاو من الصدر ديالهم تيبقى يخرشش. هاد الوصفه عطاتها ليا واحد الاخت، كان الولد ديالي مريض، كان تيبقى يكحب ليا بزاف، وكان الصدر ديالو تيبقى يتخرشش، وقالت لي على هاد الوصفه وقلت نشاركها معكم انا اليوم، لان اي وصفه تكون مجربه وعندها نتائج تنبغي نشاركها معكم باش نفيدوا بعضياتنا. كما قلت لكم غادي نشدوا اللفت البيض ماشي الاحمر، ناخذوا اللفت البيض ونحكوه في الحكاكه الرقيقه. نقيو ونحيدوا القشره عاد نحكوه في الحكاكه الرقيقه. من بعد ما نحكوا اللفته البيضه، غادي نزيدوا عليها واحد 2 معالق ديال العسل الحر. ولا ما عندكمش العسل الحر تقدروا تستعملوا تستعملوا العسل الطبيعي، او تستعملوا السكر. لما كانش متوفر عندكم العسل استعملوا السكر. هاد جوج المكونات غادي نخلطوهم، هادو نستعملوهم بالليل، نصغبوهم بالليل ونخليهم ليله كامله حتى الغدا في الصباح. انا الوصفه راني استعملتها من قبل، حكيت اللفت وضفت عليه العسل الحر او العسل العادي او السكر. مهم نضيفو 2 معالق على اللفته اللي حكينا حتى تصبع على هذا الشكل. تنخليوها ليله كامله حتى الغدا ان شاء الله في الصباح عاد تنبقاو نستعملوا منها. هاد الوصفه تتصلح للكبار وكذلك حتى للصغار. كما قلت لكم تصلح الناس الكبار وكذلك للاطفال. غنبقاو نستعملوها لمده 4 ايام حتى ل3 ايام حتى نتعالجوا عاد نحبسوا الوصفه. والوصفه راه طبيعيه، ما فيهاش شي حاجه خطيره، غير مكونات اللي هي طبيعيه، غير اللفت والعسل الحر. حنا العسل الحر عارفين في العلاجات بزاف، وكذلك حتى الوصفات اللي تنستعملوا للبشره. العسل زوين بزاف، وكذلك العسل ما مضرش للصحه ديالنا لان تناكلوه. وكذلك اللفت حتى هو كذلك تناكلوه، ما خاطرينش على الصحه ديالنا، عندهم علاجات لانني جربناهم وعرفنا الفوائد ديالهم بالنسبه للاطفال وكذلك للكبار. كما قلت لكم غنخليوه ليله كامله حتى الغدا في الصباح. الغدا في الصباح غناخذوا معلقه قبل الفطور، ومعلقه قبل الغدا، ومعلقه قبل ما نبغيو نعسو. كي ناخذوا معلقه نعسو قبل النعاس. هاد الوصفه غنداوموا عليها لمده 4 ايام حتى نتعالجوا. راها زوينه بزاف، والناس اللي كبار ياكلوها بحال هكا، بقى ياخذوا منها معلقات ياكلوهم قبل الوجبه ديال الاكل. اما بالنسبه للصغار حيت ما تيحبوش المذاق ديال اللفت، ما تيبغيوناش المذاق ديال اللفت، غنقدروا نصفيوه وناخذوا الماء ديالو. هو راه داير بحال السيرو، بعد ما تنصفيوه تيولي بحال السيرو، حتى اللون ديال اللفت تيتبدل، اللون ديالو تيصبح على هذا الشكل، تيولي اللون ديالو قهوي. الا مبغاوش ياكلوها لنا الاولاد بحال هكا غادي نعصروه وناخذوا الماء ديالو. ضروري نعطيهم هذه الوصفه لانها زوينه بزاف في علاج الكحه والام الحلق والصدر اللي تيبقى يخرشش. راه زوينه بزاف. كما قلت لكم هذه الاخت راها مجرباها وكذلك مجرباها حتى الاولاد ديالها ولقات عليها نتائج. انا قلت لها راني استعملت الادويه وما لقيتش عليها نتائج، وعطاتني هذه الوصفه راها مجربه ووصفه طبيعيه وغادي تعجبكم ان شاء الله، غير جربوها. واللي عجبها الفيديو ما تنساش دير لي اعجاب وتشترك في القناه عندي وتفعل الجرس باش يوصلها كل ما هو جديد. ما تنساش تبارطاجيو الفيديو ديالي مع الاصدقاء والاحباب باش نفيدوا بعضياتنا. القناه ديالي غير باش نفيدوا بعضياتنا، شي يوري شي حاجه ما تعرفهاش. وما تنساوش ديروا لي اعجاب وتخليوا لي تعليق زوين بحالكم، وتشتركوا في القناه عندي وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل هو جديد. الى الفيديو المقبل ان شاء الله. بسلام عليكم.